محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا لا محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا لا محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا لا محمد رسول الله لا إله إلا الله مام الإمام يا رسول الله لا إله إلا مام الإمام يا رسول الله لا إله إلا الله يا رسول الله لا إله إلا مام الإمام يا رسول الله لا إله إلا الله يا رسول الله واتيقظ محمد من البيد خرج ودابر الأولام صلى الله عليه وسلم